عندي نجربك القهوه. كي داير؟ لاباس؟ كان داير وليد. تخاف شوف يبقى لك هذا. عندك القهوه. شكون اللي اخترع الكهرباء؟ أهلا بكم. سيطرة الجيش السوري على وادي عين ترمى. اذا كان هو اللي حكيت له هنا وسكت كيس كياكسا اذا كان. Bonjour اختي، today is هضر بالعربيه، هضر بالعربيه، حنا اليوم الخميس، غدا الجمعه وعيد المسلمين ان شاء الله. هز هز دوك الحمرين الريحانه، ياك ماشي وداديه؟ بقيت ودادي. واش وليتي؟ ولاد بقاوية. شكون فيكم يعطيني شي كلمة فيها حرف الألف؟ اتفضل. تفضلي. أي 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 أي. هاد الغبرة كنتش هنا، كنتي في الخارج. فين؟ في هولندا. اش كديروا تما؟ كنسمروا البرك. هو المواطن. هذا هو. انا ماشي مواطن يا ابراهيم. انت راك مواطن، انت المواطن الصالح. بس مانيش انا صالح، انا ابراهيم. سير الله يحفظ القليوات اللي جابوكم لهاد الدنيا هادي. هذا message وتم شويه. والركراكي والله كنتي حدايا تنضرب لك شي بوسه في الفم. كتغضبي عليا لطيفه، ياك يا لطيفه كتغضبي عليا؟ ما قدانيش 1300، ما قدانيش. بارطاجيو بارطاجيو. حنا بكري ما كناش نلبسو السليبات، كنا نلبسو غير السراول ديال الخندريشه، الهوا دخل منين ما بغات. شكون اللي اخترع الفخر؟ شكون فيكم يعطيني شي كلمة فيها حرف الألف؟ اتفضل. أهلا بكم. سيطرة الجيش السوري على وادي عين ترمى. كنت بلوكياني وقولي لي علاش ما تجاوبنيش، تخاصمتي معايا، عطيت نمرتك شي واحد، صافي انا نبلوكي، هذا هو الحل. وعليكم coucou السلام. شكون اللي اخترع الفخر؟